نعم. السلام عليكم شباب. Donc ici on a un nouvel chapitre tension électrique alternative sinusoïdale dans la partie de l'électricité, dernière partie de cette année. Donc on a deux leçons. Donc première leçon c'est tension électrique alternative sinusoïdale. Donc définition. La tension est dite continue si elle est constante, elle ne varie pas au cours de temps. Exemple, tension aux bornes de pile et batterie. Donc, on a deux types de tension. On a tension, premièrement, tension continue. Tension continue ou tension qui est constante, ne varie pas au cours de temps. يعني ما كيتغيرش في دايرة الزمن كيبقى واحد لا فالور اللي هي ثابتة. وهذا ما كنجبرو لي طونسيون ديال لي بيل ديال البطاريات كاملين. البطارية كتجبر فيها مثلا مكتوب 1.5 فولت. دونك 1.5 فولت هي لا فالور ديال الطونسيون اللي عندي كيعطيني هاد الباتري اولا هاد البيل. ما كتبدلش صافي، كتبقى دائما ثابته هكذا، ثابته مع مرور الزمن. مي دوزيام تيب هو الطونسيون فاريابل. الطونسيون فاريابل هو اللي عندنا في الدرس اليوم، هو الطونسيون التيرناتيف. صافي، الطونسيون التيرناتيف كيكون عندي واحد لا فالور اللي هي ني با كونستون مع الوقت، كيبقى كيتبدل، ها هو كبر ها هو صغر ها هو كبر ها هو صغر الى اخره. وهذا كيكون عندنا في الدار. الطونسيون ديال اللي كيكون عندي في chez nous كيكون عندنا tension variable alternative. Donc tension au bord d'une dynamo et prise de secteur. مزيان. Donc عندنا une appareil qui mesure la valeur de tension. عندنا كنسميوه l'oscilloscope. بالعربي كيتسمى كاشف التذبذب. بواسطته كنقدر نحسب انا لي فالور ديال لي طونسيون اللي عندي او بور ديال بيل او بور ديال هذا ديال الدار الى اخره. صافي. L'oscilloscope est un appareil électrique qui permet de visualiser la variation de la tension en fonction de temps. Elle est constituée de... Donc l'appareil électrique qui permet de visualiser la variation. كتحسب لك التغيرات. كتمثل لك التغيرات ديال الطونسيون ديال التوتر الكهربائي بدل الزمن. صافي هو هذا. يعني في هاد الشاشة هاد ليكرون هادي، في هاد ليكرون كنلاحظ بأن كيعطيني اش كيقول لك، كيعطيني الفارياسيون ديال لو طونسيون en fonction de temps. C'est clair? Donc, écran gradué verticalement et horizontalement. Donc, عندي واحد l'écran، عندنا هنا مدرجة، عندنا واحد العمود هنا مدرج عمودي، وعندنا واحد العمود هنا أفقي عاوتاني مدرج، عندنا واحد الخط أفقي واحد الخط عمودي بجوجهم مدرجين. صافي. دو زونطري نومي إكس إيكغيك، عندي هنا إكس إيكغيك، عندي هنا واحد آخر صغير آخر في الوسط منو. دونك هادو كيتسماو لي زونطري. صافي. هنا لي بورن بوزيتيف ديال لي بيل ولا ديال الجينيراتور كنعدلهم يا اما في اكس يا اما في كاي. سي كلير. هنا عندنا هذا كنسميه لا ماس، اون بورن ريبريزونتي لا ماس الكتريك، وهادو كنبرونشيهم مع لي بورن نيجاتيف. عندنا هنا واحد دو كاليبر، عندنا واحد كاليبر هنايا في باغ ديف، وهنا عندنا واحد كاليبر اخر تي باغ ديف. حنا غنشوفو شنو غنحتاجوهم هاد لي دو، هاد الشهاله ولا دو كاليبر حنا غنشوفو ما غنحتاجوهم. عندنا واحد الرمز اخر عاوتاني سيليكسيون دو سيليكتور دو مود. هنا عندنا واحد جوج الرموز، عندنا هذا وعندنا هذا. واحد كنقصد به التيرناتيف ها هو كيتبدل، واحد اخر عندي هنايا كونستون تقريبا، نقول كونستون تقريبا كونستون كنسميه كونتيني. سي كلير. صافي. دونك عندنا لوسيلوسكوب واحد لاباراي كيتحسب لي التوتر الكهربائي بدلالة الزمن. صافي. مع مرور الزمن كيعطيني لا فالور. مثلا في اللحظة الأولانية شحال عندي لا فالور ديال الطونسيون، حنا ماشي مزيان. Donc un bouton horizontal qui permet de régler le temps de balayage de spot lumineux. spot lumineux شنو هي؟ spot lumineux نرجعو هنا، ملي غنشعل هذا وغنبرونشيه مع جينيراتور غيعطيني واحد النقيطة، واحد النقيطة هنا ولا هنا ولا هنا. أنا ساعة كنبدا نهدف كنبدا نلعب في هاد لي بوطون باش كنجيب السبوت هنا. هاد السبوت هو التوتر، فاهمين؟ هاد النقطة الضوئية اللي كتمثل التوتر. ملي كنبدل الزمن كيعطيني التغيرات ديالو. مزيان. Donc bouton horizontal qui permet de régler le temps de balayage de spots lumineux, axe correspondant au temps. La sensibilité horizontale SH. La sensibilité horizontale هي اللي كتعطيني كل مربع من هاد المربعات هذا، كل مربع من هاد المربعات هادو شحال عفوا هوريزونتال، كل مربع من هاد المربعات هادو شحال فيه دو طون.
مثلا عندنا في هذه الفقرة ديالنا عندنا 20 ملي سكوند باغ ديف. دونك هنايا في كل مربع كنقصد بأن عندي هنا 20 ملي سكوند، نزيد هكدا 20 ملي سكوند. 20 ملي سكوند حنا ماشيين، يعني إذا جمعت 3 يكونوا 3 فوق 20 ملي سكوند. سي كلار. أو بيان إكزومبل آخر اس اش كيساوي 0.5 ملي سكوند باغ ديف. الديف هي التدريجة، هو مربع. دونك آخر عندي واحد البوطون آخر كي بيرمي دو ريغلي لو بالاياج فيرتيكال دو سبوت لومينو. سبوت عاوتاني كنحدد الموضع ديالها الفيرتيكال. عاوتاني عند او كورسبوند لا طونسيون الكتريك لا سونسيبيليتي كنسميها لا سونسيبيليتي فيرتيكال اس في. اس في عاوتاني كتساوي 0.1 في باغ ديف، يعني كل مربع فيرتيكال هنايا فيه واحد القيمة اللي هي 0.1 أو 0.5 أو 5 أو 0 أو 5 أو 10 أو 50 على حسب شنو غتاخد القيمة اللي غتاخدها باش تحسب. دونك البوطون سيليكتور دو مود دو طونسيون عندنا كونتيني دي سي هو هذا، أولا أ سي صافي التيرناتيف أولا كونتيني. مزيان. فيزواليزاسيون دي طونسيون كونتيني. دابا أنا باغي نحسب أنا طونسيون فواحد لو كاد طونسيون كونتيني، غيعطيني ليكرون فحال هكدا. إذا لاحظتو معايا هاد اللي بالفيغ هنا أخضر هنايا هذا هو اللي كيمثل التوتر. وإذا لاحظتو ها هو الزمن هو هذا وهذا هو التوتر. إذا لاحظتو القيمة ديال التوتر كيف عاملة ثابتة، بقات نفسها جوج مربع إلى هي ماشية. بداية الزمن مع مرور الزمن القيمة ديال التوتر بقات ثابتة، وبالتالي لا فالور ديال الطونسيون إيسي constante, وبالتالي عندي tension ici, tension continue. Donc on règle le bouton sélecteur sur DC, ها هو DC لاحظت معايا تسعة بوطون DC et la sensibilité verticale SV à 5 volts par div. أنا عدلت sensibilité verticale عدلتها sur 5 volts par div. Et on branche le pôle plus de la pile à l'entrée X هنا غنبرونشيو البلوس ديال البيل هنايا والموان غنبرونشيه في لاماس هو هذا. مزيان كلير. إذا لاحظتو معايا عندي شحال المربعات هنا 1 2 شاكا بشحال عندي فيه 5 ديف 5 فولت. الوغ 5 فولت 5 فولت الوغ لا فالور طونسيون هنايا هي يو يساوي 10 الفولت. صافي نعاودها لكم. دونك عندي هنا فين عطاتني القيمة ديال الطونسيون هنا شحال عندي المربعات كنبدا نحسب المربعات من الزيرو. هذا هو لوريجين ديال الغوبير غنقولو. صافي هذا هو لوريجين هذا هو الأصل. دونك هنا زيرو عندنا واحد مربع جوج مربعات شاك مربع فيه 5 الفولت الوغ هنايا غيكون عندي 20 د الفولت. مزيان. C'est bien. Donc on observe un tri horizontal au-dessus de l'axe de temps. Ceci explique que la tension au bord de la pile est une tension continue, la valeur du constant, elle est constante. Et pour calculer cette tension, on utilise la formule suivante. U qui c'est Y fois SV. Avec U voit la tension en volts. SV, la sensibilité verticale, il a un Y هو nombre de gradations, ou le nombre d'écarts ديال لي ديف. صافي الوغ عندي جوج ديال لي ديف اللي لاحظنا قبيلاتي اللي شفنا فوا 5 فولت كيعطيني 10 الفولت. صافي هذه هي قيمة التوتر. حنا حسبنا قيمة التوتر. مزيان. دابا خصني نحسب. إذا لاحظتو معايا هنايا في الطونسيون التيرناتيف ما عندي حتى شي حاجة في لو طون، لأن لو طون مع لو طون هي ماشية عندي الكورون كيبقى ثابت، يعني مكيتغيرش، ما عندنا حتى شي علاقة بين لو طون ولو كورون. صافي غنجيو لهنا طونسيون التيرناتيف. On règle le bouton sélecteur sur AC et cette fois sur AC on va brancher le pôle positif مع X ou pôle négatif مع la masse. Donc on dit le SV sur 5 volts par div وعندي le temps ça fait la SH il y a 5 millisecondes par div. تفهمين؟ انا باغي نحسب دابا انا باغي نحسب U باغي نحسب T. Donc on branche un pôle الى اخره ديال GBF الى اخره. Donc اذا لاحظتي دابا غنحسب انا التيار غنحسب التوتر عفوا غنحسب الطونسيون غنبدا هنا من الزيرو غنحسب شحال اللي ديما كنحسب انا لا فالور ماكس مادام هو عندي فاريابل هنا مثلا زيرو يعني عندي واحد القيمه هنا يعني قيمه هنا قيمه هنا قيمه هنا قيمه. دونك دائما في هاد لوكا هادي كنحسب انا يو ماكس كنحسب لا فالور ديال ماكسيمال ديال الطونسيون. فالور ماكسيمال الطونسيون هو هذا عندي هنا صافي اولا هنا اولا هنا يعني قيمه قصوى اعلى قيمه كيوصل لها هاد الكورب اللي عندي هنايا مرسوم. صافي اعلى قيمه هي هذه عندي هنا وعندي هنا وعندي هنا. مزيان. انا باغي نحسب انا الطونسيون كنجيش كنعدل كنحسب النومبر ديال لي كارو بحال اللي عدلنا قبيلاتي في كورون كونتيني في الطونسيون كونتيني عندي 1 2 et 3. donc 3 كارو ولا 3 ديف فوا كومبيان دو اس في عندي 5 donc 3 فوا 5 est égal 5 فولت. هاهي
ou le 15 volts. Umax est égal à 15 volts. D'abord, on va le temps. باغي نحسب انا الطون هادي كنسميها لا بيريود الدور. شنو هو البيريود؟ هو المده الزمنيه باش يعاود ديك السبوت هذيك باش تعاود نفس الحركه. واش فاهمين نفس الحركه؟ مثلا دابا اذا رحتي سبوت هنايا هي طالعه وصلت هنا لا فالور ماكسيموم ابري غتبدا ديميني غنجيو لهنا ميم شوز عندهم نفس القيمه. ها هو طونسيون اذا رحتي هنا سبوت ici augmente atteint la valeur maximale, après il va diminuer. Vous savez, donc هذا هو le temps او la période. ça fait période t. كنحسبوا من هنا لهنا. مثلا بغيت ناخذ هذه النقطه هذه، اذا خديت هذه النقطه ما يمكنش نقول لي هي هذه. دونك اذا رحت هنا سبوت في مشى ديميني ici سبوت كتعدل طالعه augmente. صافي اذا ما عندها حتى شي معنى. دونك غناخذ انا لا فالور هذه مع هذه اللي عندي هنا. صافي هنا لان سبوت هنا هابطه حتى هنا سبوت هابطه. واش واضح؟ مزيان. دونك إيسي غيكون عندي تي هي كتساوي لا فالور ديال لي ديف لي عندي هنا بين لا فالور ماكسيمال و لا فالور ماكسيمال 1 2 3 اي 4. صافي فوا اس اش. اس اش عندي هنا في البوطون عندي 5 ملي سكوند. الوغ 4 فوا 5 هي 20 ملي سكوند. هذا هو البيريود ديال هاد الكورون هاد الطونسيون اللي عندنا في هاد ليكزومبل هذا. مزيان ولادي؟ سي بيان. دونك on observe une undulation alternée autour de l'axe X et se répète périodiquement. يعني كيتعاود بواحد الطريقة بيريودية أو دورية. Ils sont symétriques par rapport à l'axe de temps. إذا لاحظتم symétriques par rapport à l'axe de temps. غادي نشوف لكم هاد البلوك. Ceci explique que la tension au bord du GPF est une tension alternative. Elle varie en fonction de temps. Il existe des tensions carrées, triangulaires et sinusoïdales. شي شغل نافع حنا كيهمنا alternative. alternative هو اللي كيعطينا كنسميه جيبي. هاد الشكل هذا كنسميه جيبي. يقدر يعطيني كارو يعطيني هكذا. دونك هذا كنسميه alternative. يقدر يعطيني هكذا كارو هو ماشي صافي. سي بيان. المهم عندنا ما نعملو داكشي. دونك لي كارactéristique ديال هاد الطونسيون alternative elle est caractérisée par deux formules ou les deux. هذا هما Umax la valeur maximale ديال الطونسيون Umax و période. مزيان. ها Umax كيفاش كنحسبها؟ Umax يساوي Y فوا SV اللي شفنا في ليكزومبل ديالنا قبيلاتي. دير Umax طونسيون فولت sensibilité verticale هي SV و لو نومبر دي غرادياسيون Y. صافي في هاد لو كا مثلا عندنا هذا. إذا جيت نحسب أنا هاد الطونسيون اونتر هاد لي بورن هذا في هاد جي بي اف هذا ملي غنحسبو بالفولت متر. هو شفتوها لاباري ديال الفولت متر شفتوها العام اللي فات هو اللي كيحسب لي الطونسيون الكتريك او بورن ديال واحد ديبول الكتريك. كيفاش كنحسبها؟ كيعطيني واحد لا فالور. مثلا هنا عطاني لا فالور 10.6 ملي خدمت فولت متر عطاني هاد لا فالور. اذا لاحظتو لا فالور ماكسيمال 15 فولت يعني كاين واحد الفرق بيناتهم. دونك كاين واحد الغولاسيون اونتر la valeur maximale ديال الطونسيون و la valeur qui détectée هذا الفولتمتر. هاد la valeur détectée الفولتمتر كنسميها la tension efficace U efficace. il est mesuré par le voltmètre. exemple Umax عندي على 15 U efficace عندي 10.6. alors la relation entre هاد les deux paramètres voilà les deux tensions هي Umax qui s'appelle 1,41 fois U efficace. deuxième caractéristique هو البيريود. période هو كنحسبو باش كنحسبو بالتي ولا السيمبول ديال التي كنحسبو باش اكس فوا اس اش. اكس هو لو نومبر دي ديفيزيون هوريزونتال فوا اس اش. انا قلناها قبيلاتي اكس كيفاش كنعدل اكس كناخد لا فالور ماكسيموم لا فالور ماكسيموم كنحسب شحال المربعات بيناتهم صافي وكنضربها في اس اش. فاهمين؟ اكزومبل عندي اكس كيساوي 4 ديف اس اش الى اخره بحال اكزومبل اللي شفنا قبيلاتي 20 ملي سكوند. كيجيني الفريكونس. الفريكونس هو لو نومبر ديال لي تور او لو نومبر ديال لا فالور ماكسيمال. ناخذ مثلا غنحسب بواحد السكوند ونشوف شحال لو نومبر ديال لي فالور ماكسيمال كيعطيني شحال العدد ديال لي طونسيون ماكسيمال في هاد واحد السكوند. هذا هو اف. كي كنحسبو بهاد العلاقه اف فريكونس ايكال 1 سور تي تلك تي بالسكوند و اف غيعطيني بالهرتز. هذا هو لونيتي ديالو. exemple t كيساوي 20 ملي سكوند alors t كيساوي 0.02 سكوند. إذا لاحظتو كونفيرتي لو طون من الملي سكوند للسكوند. alors f كيساوي 1 sur 0.02 qui est égal alors f est égal à 50 Hz. Remarque, le courant électrique alternatif a les mêmes caractéristiques que
que celle de tension alternative. يعني هادشي اللي قرينا على courant alternative اللي قرينا على tension alternative هو نفسه ينطبق على courant alternative. سي كلير مي زيلاب، الله تبارك الله عليكم. دونك إذا مفهمتو شي حاجة أولا عندكم شي ملاحظات هنا، أنا هنايا باش نشرح لكم إن شاء الله. الله يوفقكم، الله يعاون.